محمد الباقر عليه السلام رضي الله عنه قال: لا يظهر المهدي إلا على خوف شديد من الناس، وزلازل وفتنة وبلاء يصيب الناس، وطاعون قبل ذلك، وسيف قاطع في العرب، واختلاف شديد في الناس، وتشتت في دينهم، وتغير في حالهم، حتى يتمنى المتمني الموت صباح مساء من عظم ما يرى من كلب الناس وأكل بعضهم بعضا. فخروجه عليه السلام إذا خرج يخرج عند اليأس والقنوط من أن يرى فرجا. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: عند الفساد والجور وسفك الدماء وكثرة القتل والهرج، فعند ذلك ينادي مناد من السماء: يا أيها الناس، إن الله عز وجل قد قطع عنكم مدة الجبارين والمنافقين وأشياعهم وأتباعهم، وولاكم خير أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فالحقوا به بمكة فإنه المهدي يستخرج الكنوز ويفتح مدائن الشرك. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبشركم بالمهدي يبعث على حين اختلاف من الناس وزلازل. فيقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تملأ الأرض ظلما وعدوانا، ثم يخرج رجل من عترتي أو من أهل بيتي من يملأها قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وعدوانا. يحصي المال حثيا ولا يعده عدا، يفتح الله له فتوحا فلا يبقى على وجه الأرض إلا من يقول لا إله إلا الله. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان، هي بانتظارك في المقام الطاهر، فيها رجال نصروك وإنهم من خير أنساب وخير عشائر. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان، هي بانتظارك في المقام الطاهر.